راهي راقده، يا درا واش جاها في راسها؟ ها هداك التليفون bien sûr، ما نعرف واش جاها في راسها. شافت الساعه، شافت الساعه. OK، الروتين الصباحي، تبروسي هذوك السنينات يا اختي. شوفوا المراية شحال شابه. اويلي، شرباتو الماء، نقات سنانها وشرباتو. ها يما، قلت لكم كائنات هذوك صحاب العين المجبودين كائنات غريبه. mais التاويل عندهم يا اختي، يا اختي، التاويل ما كان لا الامريكان لا الانجليز لا la Suisse لا والو. التاويل راهو كاع عند صحاب العوينات المجبودين. يا يما، التاويل اللي عندهم يخليك تعيشي الرفاهيه، malgré تكون فقيرة بصح تكوني عايشه الرفاهيه. شوفي شوفي يا اختي، هذيك l'appareil اللي تنقي بها ال tapis كي شابه. شوفي شوفي يا اختي، شوفي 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 الصابون تاعها، وعندها ديك الوزه ولا شنو هذيك. ايه بنتي، يا بنتي، ايه والو والو والو، يديها يبقاو نظاف وشابين. الله الله اختي، كلشي في بلاصتو، حتى la poubelle يا اختي اوتوماتيك. انا ما فهمتش هذا التطور كاع منين راكم تجوه. ها قتلت كاع الجراثيم، ما تغسل، ما دير الخل، ما دير l'eau de javel كيما بعض العباد اللي يديروا للخضره والفاكهه l'eau de javel. هي عندها هذاك اللي يقتل الجراثيم اوتوماتيك. هاي ليك باش ترونجي لها الصوالح، هذا ثاني يقتل لها الجراثيم داخل الفريغو. يا مدام، شوفي شوفي يا اختي، شوفي كل شيء في بلاصتو. هذيك نشريها لكم بصح. ايوا راهي تنقي وتنظف. ها اختي، يا اختي، والله العظيم غير تاع الصبابط غير دارتو يا اختي للشباح. حنونتي حنونتي.